لطيفة حسني دونك بعثت مشروع نوعا ما سياحي فلاحي ايكولوجيك فلاحة بيو في شيرة مرناك مش بعيدة على أوذنة الموقع الأثري متاع أوذنة وأصلا الناس الصحفية ما حبيت عندي بلاصة مزيانة ثانية فيها شوية فلاحة وفيها دار مزيانة وبرشا وعنا شوية حيوانات مربينهم غادي فجاتني الفكرة نهار كوني نعمل معناها من ميزون دوت ولا ان جيت رورال معناها كيف براتيكمون هما عملته مدة وقت اللي كان ما فهماش القانون مازالوا ما عملوهش القانون والناس الكل رحبوا بيه وكل عجب برشا خاطر البلاصة ياسر مزيانة نعملوا نحن الفلاحة بيو ممكن حتى الكوجينة نعملوها بمواد طبيعية ومواد بيو معناها نقول بلاصة ماهيش بعيدة عن الموقع الأثري متاع أوذنة والتوريزم ايكولوجيك على خاطر كل شيء معناها تقريبا نحن محافظة على الطبيعة نخدم ريسبونسابل لوجيستيك في دار الأحباب. نخدم لوجيستيك توسكي مربوط بالفلاحة لهنا في الميزون دوت. الخدمة ذي كانت معناها واحد كما يقولوا عنده مديدة بطال لقى خدمة لقى حاجة قريبة له لهنا في منطقته الور حاجة تفرح واحد يلقى معناها بعد مدة طويلة نتاع بطالة تلقى حاجة تخدمها وبليس قريبت لك والأجواء طيبة لهنا وهاك تشوف خضار ودنيا وإتسيتيرا معناها حاجة باهية. كان يسكر تضر برشا عباد معقولهم منهم أنا ثم عباد أخرين اللي تخدم في الفلاحة لهنا ثم موجود البقر ثم موجود الزيتون موجود الأشجار المثمرة معناها ثم نساء تخدم في الفلاحة ثم رجال تخدم في الفلاحة ثم ليلة بالبقر معناها ثم عائلات تتضر من منطقة القنا سورتو كلهم ولاد منطقة هذيك الحاجة الباهية كلهم يخدموا لهنا هم ولاد منطقة. كانش تسكر تتضر معناها تضر برشا عائلات. الحاجه في القنا اللي شي ما تعديت انت ما ثم حد شيء براتيكمون لا معامل لا ادارات لا ما ثم حد شيء معناها منطقه فلاحيه جات لهنا تحلت الميزون دوت حاجه فرحت بها العباد فهمتني. ان شاء الله المشروع يزيد يكبر ان شاء الله نكملوا نجموا نكملوا معناها في المشروع هذا خاطر يجم يكون متنفس لبرشا عباد معناها تجم المشروع يكبر والعباد تولي تجي لبلاصه خاطر مزيانه وتزيد العباد تدبر خدم معناها اولاد القنا يزيدوا يلقاو حلول مشاكلهم. ملف طبعا دراسة من مكتب دراسات فلاحية الأوراق الكلهم ديسكريبتيف معناها شنو اللي باش تعمل وكل معناها توصيف مدقق اللي شنو هي النشاطات اللي باش تقوم بها وطبعا شنو انت شنو تطمح شنو الاضافه اذا كان كيفنا نحن معناها حابين نحن مشروع ايكولوجيك فلاحي بلاصه هواء نظيف مزيان قريب من موقع اثري الناس تمشي ترتاح فيه ماكله بنينه ماكله بيو الكل شنو المعنى هذيك كانت الاضافه نتاعنا نحن حاتينا هذا الكل وعملنا التامين نتاع معناها نتاع البلاصه خاطر يفو سيكوريزي كاميراوات كل شيء هذا كله مريق الكل. عاد مشكل برك رفضوا هما ليتود خاطر ناقصه ورقه. شنو هي الورقه اللي ناقصه؟ اللي هي انه الارض هذيك ماهيش سقويه. تقول انت تبين ان الارض هذيك ماهيش في منطقه سقويه. مشيت انا للوكاله العقاريه الفلاحيه اللي هي تعطي الحكايه هذه تعطيك الورقه اللي حاجتي بها قالوا تعمل مطلب مشينا المطلب الاول المندوبيه نتاع الفلاحه المطلب الثاني المطلب انا راني نختصر وقت اللي نقول مطلب معناها وتمشي وتجي خاطر كل حاجه تنجم تشد شهرين ثلاثه كل رونديفو اقل حاجه 4 شهور ساعات تجي كونجي ساعات تجي
رمضان ساعات نجي في الصيف الناس تاخذ كونجيات ما يخليش شكون يعوض باش ياخذ القرار معناه. دونك قعدنا نستناو فيها الورقة هذه حتى ليلي نهار صدمت ومشيت قابلت وزير الفلاحة. وزير الفلاحة كلمته وبسط له قال لي شنيا قلت له راهي الورقة عندكم انتوما وزارة الفلاحة طالبتني أنا في ورقة من عندهم هما تخرجها هي. كيفاش وما كيفاش شيء عطاو نكلمهم كلم مندوب قال له هاو باش نعملوا نحن كوميسيون الجمعة هذه باش نشوفوا المنطقة هذيك على خاطر اسمعني مليح خاطر المنطقة هذيك معاجز تقوية عندها توا أكثر من 5 سنين. البير اللي يسقي اللي عملته وزارة الفلاحة وعملته الدولة يسقي في المنطقة هذيك البير نشح عنده أكثر من 5 سنين. هما وزارة الفلاحة المفروض راهم خرجوها من المنطقة السقوية عندهم أكثر من 5 سنين من وقت اللي نشح البير. هما لتوا ما خرجوهاش. طبعا خممت أنا في وقت اللي تسكرت البيبان الكل خممت نشكي نمشي للمحكمة الإدارية على خاطر هذه معناها أنا ما عندي حتى دخل. أنا قمت باللي طلبوا مني الكل وفرته لهم وعطيته الكل. الورقة الوحيدة اللي ناقصتني جاية من عندهم هما وهما ما عملوهاش. دونك هما غريمي حبيت نمشي قلت نشكي محكمة إدارية نشكي المحكمة نمشي للأعلام نتكلم